السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكل متتبعي قناة لمسات بنت الوح. وحتى لأول مرة يشاهدوا القناة نقولكم مرحبا بكم، وما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. كما راكم تشاهدوا اليوم راح نديروا حلوة الريشة اللي راه دارت حالة في مواقع التواصل الاجتماعي. جاية بديكور بسيط بصح أنيق، وراح تشوفوا المقادير مع بعض كيفاش راه ثاني بسيطة في خدمتها. نقولوا بسم الله ونشوفوا المقادير مع طريقة التحضير. كنت حطيت هنا في لاغيسيبيون 250 غرام مارغرين طرية بحرارة الغرفة، وضفت لها 2 ملاعق سكر رطب وخلطتهم مليح بالباتير، ونزيد لهم 8 ملاعق زيت. اكيد نخلطهم مليح ومن بعد نضيف البيض هنا حطيت 2 بيضات كاملين مع صفار بيضة. هذو هما المكونات الأساسية اللي لازم نخدموهم مليح بالباتير. ونروح نضيف 2 ملاعق كاكاو مع 2 ملاعق مايزينا ونمررهم في الصفاية، ونروح نخلط المكونات هذه مع بعضهم حتى تشوفوا الخليط انه تلون مليح بالكاكاو. حاولوا برك انكم كي تخلطوا تهبطوا هذوك الحواف باش تخلط لكم كامل المكونات. ونروح نضيفوا المكون واحد اخر اللي هو قاطو بيمو مرحي، رايح يبنن لكم القاطو بلا ما تستعملوا ليكستري. انا كان عندي متوفر كاس، والكاس الثاني كان ماهوش معمر، تقدروا تحطوا من كاس الى 2 كيسان، راح يزيد بنة مليحة. هذه الكمية راها كافية، وما تحاولوش انكم تضيفوا اكثر من هاك لانه القاطو راح يجي من بعد يتفرست. حاولوا تخلطوهم ليه باش تقدروا ديروا ميز تاع الفرينة. حطيت الكاس الاول فرينة وضفت له باكي خميرة 10 غرام، خلطتهم مليح هذه المكونات مع بعضهم بيدي باش نعرف قوام العجينة، وضفت 2 كيسان اخرين تاع فرينة، يعني العجينة دات لي 3 كيسان بالضبط. رايحة تجيكم العجينة طرية وما تيبسوهاش لانه فيها الكاكاو. هنا ما خليتها ترتاح العجينة ما والو، بديت مباشرة اني نخدم فيها. نجبد بشوي العجينة ونخدمها على ساشي كما راكم تشوفوا. كما تعرفوا هنا الساشي راح نستغناو على رش الفرينة، وهكذا نضمنوا بأنه العجينة مش راح تيبس معنا. وكذلك تغطوها من الفوق وتحلوها راح يجيكم السطح تاع العجينة أملس ومش رايحة تعييكم في الخدمة. نحو الساشي ونبداو نطبعوا فيها. استعملت هنايا الطابع تاع الصابلي. هنا كنت نوريلكم في حبيبات تاع البيمو اللي كنت رحيته انا بلا ما صيرته، خليت فيه هذيك الحروشية هكذاك خير باش تزبنوه في القاطو، خير من اللي ترحوه كامل قبره. هنا حاولوا تطبعوا بلا ما تحركوا الطابع تاعكم هكذا باش ما تسقرش معكم الحبة ويجيكم كامل متساويين. وحاولوا في السمك تاعو ما تخشنوهش ياسر. شوفوا هنايا كنت نوريلكم في السمك نتاعو، لانه كما تعرفوا راح نحشوه راح يجيكم عالي. حطوه في البلا بلا ما ترشوا الفرينة، وطيبوا في درجة حرارة 180، وما تكثرولوش الطياب لانه فيه الكاكاو ورايح ينشف بالخف. ونروحوا لتحضير كريمة الزبدة. حطيت فيها 2 مغارف معمرين مليح مارغرين، ضفت لها مغرف كبيرة بودرة الشانتيي ومغرف سكر، وضفت لها كذلك لاغوم تاع الكراميل باش تعزز لها النكهة، ورايحة نضيف مغرف كذلك زيت. ونخلط كامل هذه المكونات مع بعضهم بالباتير، يعني لازم تخلطوها مليح حتى تبيض وتطلع معاكم كريمة الشانتيي. من بعدها رايحة نزيد نضيف 2 ملاعق معمرين مليح تاع عسل، ونزيد نخلطوها مليح بالباتير. وهنا تقدروا تضاعفوا المكونات، يعني تضيفوا مغرف تاع مارغرين وتزيدوا لها مغرف شانتيي مغرف سكر ومغرف عسل ومغرف زيت، يعني الكمية تاع 3 مغارف مارغرين رايحة تكفيكم للقاطو وتحشي لكم كامل حبات. ورايحة نخلي لكم المقادير مضبوطة في صندوق الوصف. وهنا كما شفتوني حطيتها في بوشيت باش تساعدني في الخدمة، وبديت نحشي فيها. حطيتها في الحواف فقط لانه راح ندير من داخل ندير لها طوفية كراميل. شوفوا كيفاش تجيكم سهلة وتكملوا ثم. وحاولوا انكم تعمروها مليح وما تشحوش في الكريمة، لانه الكريمة هي اللي رايحة تزيد تبننها اكثر واكثر. وزيدوا عمروا هذوك الفراغات بالطوفية كراميل. وش حبيتوا تديروا حتى معجون تقدروا تحطوه، كيما تقدروا ديروا كريمة وحدها وتطلوها مليح وتلصقوا الحبات كيما هكذا وتزايروا عليه. تخلوا لازم الكريمة انها تخرج على برا شوية وتمسحوهم هكذا هذيك الزايدة
باش كي تجو تطلوها بالشوكولا ما تبانش داخله طبقه الكريمه، تجيكم على نيفو واحد. وهنا كنت ذوبت الشوكولا على حمام مائي، استعملت تقريبا 400 غرام، ضفت لهم 3 ملاعق زيت وخلطت الزيت مليح وبديت نخدم فيها. هنا الشوكولا اللي استعملتها هي تاع الحليب، وتقدروا تخلطوا لها شوكولا سوداء راح يجي شكلها مليح. هنا قبل ما نبدا نطلي في الحبات كنت حطيتهم في الكونجيلاتور هكذا باش تبرد معايا الكريمه وما تذوبش كي ندير لها الشوكولا. حاولوا انكم تغطسوا الحبه كامل في الشوكولا وترفدوها، تخلوها تقطر شويه، رايحه تنشف معاكم الشوكولا بسرعه لانه الحبه راها بارده. وحطوها تكمل في القرياج الوقت اللي تعمروا كامل البلا. كي ترجعوا للحبه الاولى اللي خدمتوها راح تلقوها نشفت. يعني هذه لقيتها احسن عمليه للطلي، نقيه وما تعبش. شوفوا هنا كي تجوا تنقوا الحبه من تحت بالموس راح تلقوها الحبه نقيه ومش مشوهه بالشوكولا. نحيت الحبات مباشره من القرياج وحطيتهم في البلا بلا ما نقيتهم. شوفوا الحبات كيفاش راهم دايرين. وهنا كما راكم تشوفوا مباشره راني نحيت لكم الحبه رفدتها ما فيهاش شوكولا ياسر، رايحه تجيكم الحبه تاعكم نقيه. ونروح نشوفوا دركا كيفاش نخدموا الريشه اللي راها سهله. اذا كان عندكم ترانسفير خدموا به خير، انا عجبني خير ما تستعملوا السيليكون، راح يساعدكم لانه عملي وثمثم راح تكملوا الخدمه. خصوصا اذا استعملتوا سيرين كيما هذه راح تسهل لكم الخدمه. هذه السيرين راح تلقوها في الباطه تاع الدواء تاع ذراري صغار، اغسلوها واحتفظوا بها واستعملوها كي تعودوا تعمروا بالمعجون او بالشوكولا كيما هاك حتى وتعمروها ياسر. تاخذوا تعاودوا تجبدوها بالسيرنج وترفعوا هذيك الزايده. انا هذه الطريقه احسن من البوشيت. وهنا بعد ما جمتوا حطيتها ثواني في الكونجيلاتور تتنحى معاكم بكل سهوله، خصوصا اذا استعملتوا زوج فايات كيما هاك دقيقه راح نكملوا كامل الورقات. هنا راني نوريكم في الفرق بين الريشه اللي خدمتها بالسيليكون بعجينه السكر وتاع الشوكولا، راها باينه تبريي والاخرى ويجي لونها باهت وما تجيش تبريي. نتوما اكيد راح نشوفوا لي تساعدكم. وهنا بقات لي اللمسه الاخيره في الريشه راح نديرها اللي هي كان عندي البودره خلطته مع الفيكساتور تاعو وطليت به في الحواف فقط. ثم تقدروا تضيفوا كذلك في الوسط كيما حبيتوا، رايح يجي شكلها هايل. هكذا اخدموهم وحطهم ينشفوا شويه باش تلصقوهم في حبه تاع القاطو. وكاين اللي يرش حبه تاع القاطو ناكخي هذا الدوغي رايح يجي ثاني الشكل مليح. وهنا لصقت الريشه بشويه شوكولا وكانت هذه هي اللمسه الاخيره للقاطو. وهنا رايحه نجرب نقسم معاكم حبه، اما خليته ريح ما والو رايح يجيكم هشيش من المره الاولى. شوفوا هنا الموس كيفاش قسم لكم الحبه. وهنا الحشوه راها باينه من داخل، صدقوني راح يجيكم بنين وهايل اذا جربتوه. جربوه بهذه الطريقه وكتبوا لي في التعليقات انكم جربتوه وعجبكم. وصلنا الى نهايه الفيديو، ما تبخلوش عليا بليجام، والى اللقاء فيديوهات قادمه.